السلام عليكم. هذه القصة مترجمة من الإنجليزية. أسرار الغابة المظلمة. كانوا ربعة ديال الأصحاب قرروا يديروا رحلة تخييم في واحد الغابة بعيدة بزاف. الناس اللي ساكنين حداها كيعرفوها باسم غابة الأرواح، كيقولوا عليها أنها غابة مسكونة، ولكن كل واحد كيدخل ليها ما كانش كيرجع. هاد الصحاب كانوا كيحبوا المغامرات وكل واحد عنده شخصية مختلفة. أميرة كانت هي البنت القوية فيهم وما كتعرفش شي حاجة سميتها الخوف، كتحب الغموض والاستكشاف. بسام شخص كيحب الهدوء وتجنب المشاكل، ولكن صداقته ووفائه كيخليوه يمشي مع صحابه الى اخطر المواقف. ريم حساسة بزاف، عندها حاسة قوية وكأنها تحس بالخطر قبل ما يوقع، وعندها فضول كبير تعرف سر هاد الغابة. كريم هو المتهور ديال هاد الفرقة، كيشوف ان هاد الحكاية اللي كتعاود.